جميع المذاهب هنا اتحدت على مذهب واحد، والله الذي لا إله غيره. كل المذاهب اتحدت على مذهب واحد وهو ليبيا، وكل القبائل اتحدت على قبيلة واحدة هي ليبيا، وكل المدن اتحدت على مدينة واحدة هي ليبيا. فما عادت تنطوي الحيل علينا، وهذا الخطاب خاطب به السفهاء امثالك، اما نحن فلا تنطوي علينا هذه الخطابات الجوفاء الرعناء الحمقاء. كلنا مذهب واحد، وكلنا قبيلة واحدة، وكلنا مدينة واحدة، ليبيا جميعا لهدف واحد، هو الشعب يريد إسقاط النظام.